لما تيجي تبص على الموارد اللي متاحه عندنا في مصر، عندنا تربه ومناخ وميه. حجم او كميه استهلاك نصيب الفرد من الميه من محيط النيل احنا اقل او تحت خط الفقر المائي. يبقى مطلوب مننا ان احنا نحافظ على ميه النيل، نحافظ على استثمار الميه. في دول زي دول الخليج او غيرها ما عندهاش اكتفاء من الموارد دي وبتشتريها كلها وبتصرف عليها مليارات. يبقى انا لما يكون عندي المورد انا بوفر في الميه دي هنا استهلاك عن الارض العاديه 90%. بنوفر 90% من استهلاك الميه، بجانب الاسمده، بجانب تقليل انتشار الامراض، بجانب ان احنا نقدر نزرع اورجانيك. النهارده لو احنا بنتكلم على ان كل بيت في مصر عنده سطح يقدر يزرعه، بلكونه ينفع يزرعها، ارض لا تصلح للزراعه ينفع ان انا احط اليونتات دي على الارض دي وازرعها. فانت بتتكلم في تنوع الموارد اللي احنا عندنا المفروض نستغلها ونحقق منها ارقام خياليه. احنا عندنا النهارده طلب على الفكره ده اللي احنا بنصنعها في مصر، واصبحت ان انت الدوله الوحيده اللي موجوده في مصر بتصنع الابراج دي. احنا بنصنع الابراج دي حاليا في مصر. عندنا تصدير لاكثر من 25 دوله. يعني احنا حاليا دي الابراج دي بتتصدر لاكثر من 25 دوله. نطبق الفكره دي في المنازل. طبعا تطبيق الفكره دي في المنازل ببساطه، احنا عندنا دلوقتي مفيش محافظه في مصر ما تطبقش فيها الابراج. واحنا عندنا توثيق لكل الابراج اللي بتركب عند مختلف الناس، موفر لهم دعم فني. نقدر ان انت تزرع مختلف انواع الخضر والمنتجات اللي انت بتحتاجها في البيت بشكل اساسي. تعالوا النهارده كل واحد مننا يحسب هو بيصرف قد ايه استهلاك من الخضر شهري، ويشوف الرقم ده مقارنه بانه كده اصبح بيشتري ارض. الراجل ده لما بيشتري البرج ده او انه بيستثمر في ده فوق السطح عنده، الارض مورد مهمل محدش بيستخدمه. يبقى انا النهارده لما اروح احط ده فوق السطح عندي استغليت المورد المهمل بالنسبه لنا. ثانيا هغطي جزء من الاحتياج اللي احنا بنحتاجه في كل اسره في البيت، اغطي احتياج لمختلف انواع النباتات. الطماطم النهارده الكيلو بكام؟ لما تيجي تبص على مختلف انواع الخضر اللي سعرها ساعات بيبقى في السماء ومش موجوده اساسا. ذات لكل فرد من افراد الاسره، برضه لكل عيله من العائلات اللي موجوده. عجبني قوي شخص من الاشخاص اللي تواصلوا معانا حب انه يعمل الفكره دي. عنده 5 اولاد، جاب لكل ولد برجين، اطفال صغيره، وبيعلمهم الزراعه، واصبح ان كل طفلين من دول بقوا بيزرعوا نباتات مختلفه. بص بقى جميع انواع الخضر، ان كانت ورقيات زي الكزبره والشبت والجرجير والخس والكابوتشا والكرنب، كل ده بيتزرع. وعندنا طبعا نجاحات كل النباتات دي موجوده عندنا. النبات دايما بيرتبط بالسماد والميه وضوء الشمس. العامل البشري بقى هو اللي بيدير ال3 نقط دول، والوقايه من مختلف الاصابات. يبقى احنا هنا بنتكلم في ان العامل البشري ده هيقدر يزرع كل الخضر، هيوفر كميه من الاستهلاك المنزلي بنسبه كبيره. عندي كمان استثمار الاسطح والبلكونات، مش الاسطح بس، بلكونات كمان نقدر ان احنا نستغلها. بص انت عارف انت عندك ارض ومش عارف تعمل بها ايه، انت عندك مكان ومورد ومش عارف تستغله كويس. توفير ارقام ضخمه. النهارده لو احنا بنتعرض لظروف قويه او حصل اي ظروف طارئه، يعني كل الغذاء ده بيبقى اسمه الامن الغذائي. امن الغذائي النهارده لو ما كل واحد مننا لو ما دورش على انه يوفر الغذاء بتاعه بنفسه هتبقى مشكله. انت النهارده مشكله حرفيا تعرضت ليها بعض الدول بسبب الحروب. الغذاء رقم 1 بيتاثر. شوف رفع الاسعار بتبقى فين. انت بتوفر النهارده لان انت بتامن نفسك من ناحيه الغذاء، بتوفر، بتعمل توفير في الفلوس اللي انت بتصرفها بشكل شهري من المنتجات اللي انت تقدر تنتجها. انت النهارده على ما تجمع ده كده عندك بتاع 10 كيلو شطه من البرج الواحد في مساحه 60 سم لا تتعدى 60 سم، تقدر تجمع منها 10 كيلو شطه، وده منتج خفيف. خلي بالك لما نيجي نبص على عدد عيون الزراعه دي توصل معانا ل 112 نبات. عندنا تبدا بقى بارتفاعات صغيره لارتفاعات اكبر. عندنا في الاسطح نفذنا عليها اكتر من 30 برج. 30 برج زراعي ده ازاي؟ ده على سطح. بنجيب مهندس مختص يقول لنا السطح ده يتحمل احمال ولا لا، بناخد منه الابروفال على ان ده يتحمل احمال، يوزن